الزباين كلهم مشوا، الجدع ده لسه قاعد ليه؟ معرفش مسيو انطوان. خد روح حاسبه قول له شطبني. تحت امرك مسيو انطوان. باردون سعاده البيه. سعاده البيه؟ نعم سعاده الجرسون. الحساب سعادتك. حساب ايه ده؟ حساب الترابيزه، 3 عشا و2 ازازه اولد بار. اولد بار مين ده؟ ده ويسكي يا فندم، يبقى الحساب كله 5 جنيه و60 قرش. انا مال انا معزوم، الاستاذ علي المحامي هو اللي عازمني ابقى حاسب. وهو فين الاستاذ علي؟ الاستاذ علي اللي انت جيت له من ساعتين وشوشته وخدته معاه. بس ده احتمال ما يرجعش يا فندم. ما يرجعش ليه يا عم؟ فال الله ولا فال. يا استاذ الاستاذ علي خرج من ساعتين مع اموره، ويا عالم بقى. يا عالم بقى إيه؟ ايه؟ يعني اكيد مثلا كان عندها قضيه ولا حاجه وهو محامي فهيشوفها لنا. هتقصده في قضيه الساعه 3 الصبح؟ الحساب من بيه. طب انا كل اللي معايا جنيه، ينفع ولا ما ينفعش؟ ما ينفعش من بيه. في ايه يا انطوان؟ الجرسون بيزعق مع الزبون ده ليه؟ الظاهر نصاب مش عايز يدفع الفاتوره. نصاب تاني؟ ده انا ما صدقت ان بدي عراقت وهديت. ايه يا حضرتك؟ ده مش عاوز تدفع ليه؟ يا استاذ انا لو معايا ادفع، معيش. ايه مفيش مخ؟ يقول لك معيش ومفيش مخ، مستني ايه يا انطوان؟ روح هات له البوليس. حاضر. يا بديعه ناقصه.